روح لعند وين الدرج؟ الله يا شباب. الله يشافيك. قلب على بطنه هنيك، قلب على بطنه. صابوا من على قدام. حطوا بسم الله الرحمن الرحيم. بسيطة بسيطة بسيطة. اخ يا الله. شل شل يا شباب الوجع، اخ جسمي كله منمل من هون هيك. وين انت ايش؟ بعرف بعرف قلب لي قلبوا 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 قلبوا. يلا يلا قلبوا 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 شباب. شوي شوي والله شوي شوي. بسم الله يلا يلا يا رب يلا يلا يلا. اكل وقع شيء؟ ولا طب من الدبابة. اخ يا شباب شوي شوي. اشو اشو إصابة؟ شلحوا شلحوا شلحوا. ضرب على ظهرك؟ يعني هو على ظهر الدبابة؟ وقعت من على ظهر الدبابة. ما بعرف شيء يا شباب شو والله. ايدك ايدك. وجع وجع كثير هون. لك خلي شلحك يا زلمة طول بالك. يا ابو خالد، بعد 10 دقيقة كان البي ام يشوف الطلقة ما عاد تطلع، ما عاد تطلع الطلقات. يلا يلا هلا هلا. هي هون عند الجامع. اخ وجع. وقعت كيف وقعت صار معك؟ والله هيك طبي. اكل وقع. لك على الظهر الدبابة انا ما بعرف ولا شيء. نيمو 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 على طول. بس من هون وهي كله قد اليوم بالشهر؟ واحد، صرنا 2 9 هلا. 7 2 9 2012. انظر إلى همجية هذا النظام الفاجر الذي يقتل بشعبه ليلا ونهارا ويدمر البيوت ويخرب المنازل ويقتل الأطفال، وهؤلاء أحد جرحى القصف العشوائي الذي يقوم به هذا المجرم على منطقة أبو الطور. شظية شو عم ينزل شو عم ينزل؟ شظية شظية. لا يكون في محل غيره دكتور. شظية على ظهر الدبابة. ما فيك شيء، شد حالك شد حالك شد حالك. شظية يا ابو خالد، ضارب طلقة اكيد وشظية. لا شد حالي ولا على لا لا على ظهر الدبابة يا شباب كلهم والله. اخ اخ يا رب دخيلك. انت زلمة لا بقى تقول لا اخ ولا تقول اخ. فهمت علي؟ علق علق الوريد. يلا بدوا ايكو هذا معلق له وريد بيقوم معكم. خليها على سنجار. يلا انت خذ، يلا لا اعطيناك اعطيناك. ارجعوا معي اللي كانوا معي، تعالوا معي حصل غزل. حكيم افتح سيارة، حكيم حكيم افتح سيارة. يا ابو خالد، يا ابو خالد نحن هون محل بلاد. نزل لك الناتو والقناص. عرفت علي يا ابو خالد؟ ان شاء الله ما بتحتاجونا، نحن هون بالبلاد. يا ابو سطيف، وين يا ابو خديجي؟ وين تعال جيب سلاح الدكتور. انا بجيبه، انا بجيبه. هي باروت معك مفتاح؟ يا ابو هي باروت. ها؟ يلا طيب افتح سيارة يا شباب. وين رايح عندي؟ حكيم افتح سيارة، حكيم حكيم افتح سيارة، ما اعطيته. تقدر تقدر يا تقدر. انا معك معك. الرابط يجي. ايوه بس استمر. طول بالك يا بسيطة. باروتك مع محمد، مو انت محمد؟ يلا يلا فوق حكيم فوق. وجع يا رب دخيلك وجع. يلا يا كان روح. وجع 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 يا شباب، خلوني نام والله. اخ وجع. مين بدي يسافر ولا بس خلص له. وجع جاهزة، سيارة جاهزة. وجع ما كنت دخيل الله. يا الله. دماء من بين اصابع هاي؟ ما في، بس بطنه قاسي والله، بطنه قاسي بده ايكو. بدنا اقرب شيء طريقه. وجع وجع والله يخليكم، وجع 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 يا شباب، مشان الله وجع، راح يفجر بطني يا شباب. سنجار سنجار اعرف سنجار اقول 12 كيلو ما هيك؟ بس ما في دكتور سنجار. الله يخليك وجع. وين؟ فيكم جرجناز، فيكم الجرجناز ست بعيد من هون؟ لكن بس وصلنا ما بعيد. هدي لي الوجع دكتور. يلا هون تكا معك ها. ايش بدكم؟ اذا سالوك انا شرحها بس مسكنات، يلا ها. مسكنات دكتور؟ اي بس مسكنات. بس زيد لي يا سوا. في يا الله دخيل. زي ما بينز. يا رب دخيلك. ما بدنا لسه، بدنا لسه نحن. حط له على الجهتين لزقة، حتى اذا ما ينز حط له، حط له لزقة عليه. وجع يا دكتور. هدوا هدوا شوي، هدوا شوي. لا الوجع خف ان شاء الله. جلس شوي، جلس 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 جلس، يلا يلا بس لو شوي، لو شوي. عندك؟ ايه عندك. بسم الله محمد. يلا السيارة الجاهزة شيلوا. ثواني شوي بس، ثواني. يلا قول يلا.